تشتغل على الطماطم؟ ممكن شي تكلم شو طيب احنا هنروح جديد على عشان ما على ما نطلعك فيا انت بقى نار على ما كنت خد يا احمد الحمام ده معاك يا عم خده للوقت تمام خد يا لك باين احسن اللحمه دي بنت لذينه كل الساعات هات يا احمد كبشه نحط فين بقى شيل دي على النار طب شيل على النار